ولو انه يجيك ذاك الخوف ولا مخالف يقول لك اودي لا خاف، العبها سيدنا علي بن ابي طالب، normal، لا حرج انك تتشبه بالرجال هذو، normal. تفكر المسلسل تاع سيدنا علي، قال ودي كان يطلق 5 سيوف 10، اي طلع روحك، حمس روحك، تدخل في تاعو صيد ولا واش قال؟ ها نيشان. تلقى اسد normal يلعب معاه عادي، يهرب normal، تلقى راسك اسد ولا اسد. هذا غادي يدير هنا اسد، حيوان عنده غريزة قتاليه، واعر، يا عنده اسلحة في فمه وفي يديه، يحكمك. واه جاي grande taille، ما هذيك كي ندير ما يفهمش، بصح بنادم كيف كيفه وجاي agressif وشكل عليك خطر، الانسان يدافع على نفسه حقيقه. تسعى للحل السلمي، ولكن الحل السلمي ماهوش خيار دائما. راك معايا؟ كاين الناس اللي راها تعاطى، الله ينجينا، كاشيات ولا ويجيك يبغي يدير لك دراهم ولا يبغي يجريسيك ولا يشكل عليك خطر، مسموح لك انك تدافع على نفسك، ولكن لا يعني هذا انك تمارس فنون قتالية غادي تحسها dramatique ولا لا، تأوية باه ما يأذيكش يعني. متفاهمين؟ وين راهم زوج هذوك candidats هذوك؟ وين راهم الداخل؟ lève-toi، نوض شبيبة، نروح نقروا. جمع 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 جمع، ديروا راني ها ما كاش لي. يخدموا هذا. كاع يجمع، كاع جميع يجمع. روح دابا نقروا. شنو يخدموا الشيخ هذا؟ شنو يخدموا؟ ثاني كرام ساعة الله يبارك في التصنيع هذا، يصيد انت هذا واش يخدم؟ هذا يخدم غير ال boxe، ce qui veut dire هذا يخدم في ال grappling، يخدم تحت. ايه ما راه كيخدم من تحت، كي ندخلوا بخطه. هذا قال لك يخدم من تحت في القتال الارضي ويخدم في stand-up، وانت فاني انت غير القتال واقفا كيما هو، يبقى مكان له تحوس وتهود معاه لتحت. صيد كي ندير plan اودي هذا يقول que ce soit نطيشه KO بالقبضه تاع يدي، يعني côté boxe ولا بكيف، ايوا تخدم على هادو زوج، تخدم على هادو زوج. نمشي انا وياه على سبيل المثال، شنو تمشيها بجهة على سبيل المثال، قالت لك فاني تدخل côté tactique، ومن بعد من côté tactique نروحوا côté psychique. psychique غادي نستفزه، غادي نديرونجيه، غادي فاهمني. راك تشوف الكي شحال راه، الله يبارك، 25 متر ولا غادي نردها له كيما هكا، نردها لها غير صغير، لكن نجينيه ندير له les pressions. طيب هنا العامل النفسي côté tactique، وين نطلع النقطة الف ونوصل النقطة ب. طيب شفت عندك لياقه بدنية وما préparé مليح، معاك ندير له مرة ماشي الا ديك 5 دقائق première مرة، خليه consommer l'énergie. طيب ما كنتش تاكل، علاش راك في هذا الشيء؟ واش يقول لك؟ انهاء اللعبة بالخف، خاطر وليت في 2 minutes 3 minutes هي ماكش préparé، تولي تودع في الدنيا في ال cage، الله يرحمك واقف. يبان لك انا وياك، اسمع شي دابا انا وياك في côté واش oui côté psychique، غادي نجيب action fight، انا غير بشوي، انا نتحرك معاك، انا غير بشوي. وين راه هنا؟ يا ترى خليتها استغل المساحة هذه؟ ما استغلهاش، هذه استغلها هنا، بصح شنو هي؟ كمرتها في حاجة ما كانش مركز. قال له هو حتى تكلمت له وجع عنده فهم باللي ما يسكرني ولا واش قلت؟ فهم باللي sérieux اشتدان وقعد يحوس غير يخرج ولا يتبع فيه. قلت له كيما الكره هكا يتبع فيه، يتحرك الماكينة، يتحرك الماكينه. فاهمين؟ فهمت؟ جاني نخرج. Prêt، prêt، fight. Stop. دور هنا، شنو قلنا؟ La garde، la garde، la garde، la garde، ما تدخلش. قلنا راه نخدم في stand la distance. Fight. Stop. لا، هذا رجع. سيدي، عندي امر بسيط، شبيبة في الفايت، امر بسيط. ما تروحش وين تخدم واحد les techniques ت consommer l'énergie بيهم pour rien. كون simple، technique simple. واعرة هذه directe، هذه واش الله كيف رجعنا deux techniques في ستاد ونفري بها شغل. يدخل باك ماركينات، يدخل باك ماركينات، هاني طلع باك الماركينات، صافي. على الدور تخدم دوك rotation، تطلع ت consommer في l'énergie pour rien، pour rien. مين نهضر كيما هكاك باهي premier. Ça y est، deux techniques directe، marqué، انا ندور. Ça y est، انت جيب عليك رابين راح ازرق هاو تحت. Ça y est، صافي، تحت باي. Deux techniques maîtrisées. ما تقش، هوب، ما stop. غادي نرجع نضربوا كاع هذه interdit ضربي. شيخ جبالي تعطيك الوجه هذا، ça y est، interdit تضرب بهم. خاص انت تمسوش اسلحة، هذا خليك في شكل normal، الحصان خاص عادي، غير مخاطره، غير. Ça y est، يدخل ماركيه، يدخل ماركيه. Ça y est، هنا غادي نشوفوا شنو نشوفوا، غادي نشوفوا الهجوم والدفاع. هذا صار من الاسلحة بزوج. خويا قاتلنا في الارض، حنا هو درنا المحيط او درنا الدعوة، اي هو هنا تحت. انت كتقول نجري في اليابسة، هيا جري. يدخل ماركيه، هذا يشوف تحت. Go fight. ممنوع تشوفي تحت. يدخل ماركيه، ها، stop، stop، روح نفسك. طرق فن. Fight. طيب، بين سنة مليحة، باين على بالك. يدخل مركي، يدخل مركي، امر بسيط. Stop. رجعنا. خلها راضي ولا يزيد. والله ما كان. ها، فهمتها؟ وصلت ال message، وصلت البيت. يدخل كل متزوج عنده الولاد. Fight. لا، ما يدخل، يدخل. واش اللي يدخل هذا؟ كون agressif في la défense، agressif، agressif في la défense، agressif. والله كيما قال. إيه، c'est pas ça، frappe. يعني هنا، يعني هنا، صاحبي، هنا صاحبي، هنا هنا. زي حمزه. زي راح يخرج راسه هذا الشيء، ما داير والو، ما داير والو. Respirer في خاطرك كاع، سرح داير. Respirer في خاطرك، خلاص، reprenez كاع. ما نتقلقش، ما نتقلقش، ما نتقلقش. علاه تتقلق؟ ما نتقلقش، خلاص. واش ما يدير؟ زين. هارك خرج راسك مليحه. طوميني عندك وجه تحت، ما تخليش يخدم بيديك. خمسة على forcer، مش forcer، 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 forcer. تمام، شوية رجع هنا، رجع هنا. وراه وليدات الجباه هذا ولا الشباب هذا تستفاد منه. تستفاد من القتال، تستفاد. انا بغيت تقدر دير des munitions نفسك. يعني جاب قهوة عليا يجي يخرج. هذه la dépression. هاني داير dépression مريح يبوجي مش بيه راسك. ها مش بيه. المقفل هذه كيما قلت تحت ديك الكوا فهذه هنا رانا نطبقوا ساعة. طيب كي يدخل منطقة محرمة ما يدخلهاش طرف، ما يدخلش، ما يدخلش. طيب ما تسمعش بيه، ما يدخلش، يدخل له التيكي ما نروحش attaquer، هو راه يحوس عليك. انا attaquer، ندافع عليك، دافع دافع. زير ما تطلقش. ضربكم مليحة، حوس على ليرة وين. زير ما تطلقش تم. ما يزال خلاص، هذه قلنا ليرة غير بشوية. stop stop stop، قلنا عاود درتوها. Très bien. Très bien. شوف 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 شوف، راه عندك زوج اسلحة. ها ها قبضه عينك وجهه وهذا شيء ما تدخليش في راسك، ما يتصراش، ما يتصراش. ما تفهموش، ما يدخلش، ما يدخلش. راني نديكم، ما يدخلش. كون شرس في القتال، كون شرس. راك لابس les gants، اشتغل غادي يصرى لك تضربك هكا وضربك ثاني في راسك، هاي يطيح يلعب هاي فما يزبد. بعد نوضوه بصينه من بعد شنو يصرى عندنا احنا بحال الضربة اللي صرا ارتجاج في الدماغ، ما نجحش المستوى هذا. وين الضربة هذه يصرى لها ارتجاج في الدماغ، ما كانش لا حاجة. شكون اللي قال لك تكون برا تاع الضربة في الجنة؟ زي ما يدخلش منطقة محرمة. نمشي كيما هكا محصنة منطقة المتر يمين ونتمشى حسنه. يدخل نولي واعر، يدخل المنطقة ثانية نولي صعب، نولي خطير. طيب ودور ولا تفاضل انت ضاطاك، ما سمعش بيه. انت في وضعية تاع هجوم، هو اللي راه مطالب بالهجوم ماشي انت. هو راه يحاول يجيبك لتحت، يبقى كي يقدرك على la distance. ما عندكش، روحت فايت. Stop. شبيب، احنا رانا هنا رانا نقرا، ارواحنا stop. دائما الموال الهجوم تاعك، دائما شبيب الموال الهجوم تاعك. صايب ما نمشيش، ما نمشيش، شوف، ما تدخلش face، ما تدخلش face، ما تدخلش face. صايب ما تزيدش تدخل face. دائما تدخل gauche droite، بلاصة اللي يكون فيها اخف. واش هذه زاوية.